السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه يا شباب؟ النهارده ان شاء الله فيديو جديد هنسجله فيه اندرايف، ازاي تنزله من الابلكيشن وازاي طريقه التسجيل فيه. وان شاء الله دي السلسله، يعني ده الفيديو الثاني من السلسله اللي انا بشرح فيها ازاي تنزل برامج النقل الذكي. احنا شرحنا اوبر وشرحنا ازاي ننزلوه وشرحنا ازاي نشتغلوا عليه. طبعا منزل فيديوهات كتير كده كده، ده عامه غير الشرح، بس يعني في الشرح نزلته برضو. وده اندرايف، وان شاء الله السلسله الجايه برضه هتبقى دي بس خلونا في اندرايف. وده بالنسبه لي البرنامج اللي انا بعتبره البرنامج الحقير، بس ايه يعني لابد منه. ويعني في ناس اصلا ما تعرفش تشتغل غيره. في مميزات عن اوبر وفي عيوب عن اوبر، فكل برنامج ليه عيوبه ومميزاته، فانت لازم تشتغل بالثلاثه بحيث ان انت كلهم بيكملوا بعض، بحيث ان انت لو عطلت على واحد تشتغل في الثاني. ده بيبقى ليه اسلوب في الشغل، ده ليه اسلوب في الشغل، ده ممكن يعني الموضوع نسبي شويه بس. فهحاول ابسطه لكم على قد ما اقدر. المهم ازاي بتنزلوا الابلكيشن. طبعا منزلوه انا على جوجل بلاي، هسجله معاكم بالتنزيل وازاي نرفعوا الاوراق وايه الاوراق المطلوبه وكل الكلام ده زي فيديو اوبر وبالظبط. طبعا هنبداوا تسجيل بالتليفون وازاي ننزلوا الابلكيشن وازاي ايه الاوراق المطلوبه عشان نرفعوا الاوراق على الابلكيشن. وفي ناس طبعا كانت بتتكلم ان اندرايف بتقبل من 19 سنه، بس انا بالنسبه لي على تجربتي الشخصيه ان اوبر واندرايف 21 ودي 18 سنه. في ناس بتقول سجلت من 19 سنه وقبل، فانا ما اعرفش. لو حد سجل يا ريت يكتب لنا في الكومنتات ان هو ده نفع معاه. المهم نخش على جوجل بلاي ونخش على السيرش، نكتبه اندرايف. هو كده كده اندرايف ابلكيشن للعملاء وللكباتن، ابلكيشن واحد مش زي دي واوبر. فهنتكوا على اندرايف. انا عشان انا منزله فهيقول لي اوبن، فانت طبعا هتنزله. تمام. بعد ما بتفتحه بيجي لك اللي انت تسجل بالايميل ولا تسجل ب تليفون. طبعا نسجله بايميل عشان نسرعه، وبعد كده نسجله بالتليفون ونكتبه الرقم، وبعد كده هيجي لك او تي بي بالرقم اللي انت سجلت بيه. هو عشان الرقم على التليفون يتسجل تلقائي ويفتح لك الوجهتين دول. بعد كده بتخش انت. غير كده انت اندرايف عندك كذا اوبشن للشغل. في ناس بتشتغل بالعربيه، في ناس بتشتغل بالموتوسيكلات، في ناس بتشتغل بتروسيكلات، في كذا حاجه، يعني في حاجات كتير متنوع قوي اندرايف ما شاء الله. فهنخش الموتوسيكل، هو في الحلقه بتاعتنا اللي يخصنا الموتوسيكل. فهنسجله، هنتصوره صوره. فهتصور الصوره. طبعا الصوره اهم حاجه تضحك في الصوره، عشان انا حاولت اصور كتير يعني في الخطوه دي من غير ما اضحك ما بيقبلهاش. لازم تضحك وتكون يعني الخلفيه في يعني اضاءه في وشك وخلفيه بيضاء في ظهرك، او خلفيه يعني مش مبهوقه يعني. طبعا هحطه فيرست نيم اللي هو اسمك. يعني انا لو انت بتسجل عشان البتاعه دي بتعلق بس، الديت اوف برايس مش هتفرق قوي يعني. بس اللي هو لو عايز تحط رقم لازم تحط رقمين، يعني ممكن ما علينا ان انت تسجل تاريخ ميلادك يعني. وبعد كده بتسجل البلد اللي انت فيها، فهنكتبه اسكندريه. تاني حاجه اللي هي من الاخر رخصه السواقه، اللي هي الرخصه الشخصيه بتاعت السواقه، فهنحطها. طبعا يبقى مطلوب منك رخصه السواقه. يعني في ناس بتبقى فاكره ان هي ممكن تسجل برخصه الموتوسيكل بس هو لازم رخصه السواقه، دي اهم حاجه اصلا. فهنصوروها. فانا هديك نصيحه بس واحده وانت بتصور الرخصه، ان انت تحطها تحت حاجه بيضه ويكون الاضاءه كويسه وما تفتحش الفلاش، وبتصورها وبتسجلها على الابلكيشن. بعد كده بيقول لك الاكسبيريشن ديت، يعني ميعاد الانتهاء بتاعت الرخصه، فانت هتكتب له الميعاد. في الحاله بتاعتي ان انا بكتب له 29/8. فانا هاجي اكتب 8 مش هيرضى، لازم اكتب 0/8. بعد كده هكتب 2028. بعد كده اللي هو الفيش بتاخد صوره ليه، وبعد كده بتحط على الابلكيشن. وبيقول لك حط الصفحه الخلفيه اختياري، يعني عايز حطها في الافضل، يعني كده كده مش هتخسر حاجه. ورقم الهويه اللي هو رقم البطاقه الشخصيه. طبعا دي الصفحه الاخيره اللي انت بتسجل بعديها، بترفع المستندات، بتستنى حوالي 24 ساعه، وفي الاغلب بيبقى اقل من 24 ساعه. فايه اللي بتصوره في الحته دي؟ ايه اللي بتصوره؟ فصوره المركبه ان هي صوره الموتوسيكل، او لو في حاله ان انت بتسجل عربيه فبتصور العربيه. رخصه السياره اللي هي رخصه الموتوسيكل. ثالث حاجه الجانب الخلفي للشهاده اللي هي رخصه السياره من الظهر. تمام. العلامه التجاريه، فالعلامه التجاريه للسياره دي ان هو نوع العربيه، فانت بتعمل له سيرش يا اما بتدور. فانا مثلا في الحاله بتاعتي هحاول
مش لاقي عشان انا لما جيت اسجل مكانتي الفيجوري لقيتها مش متسجله على البرنامج. في الحاله دي عادي مش هيحصل حوار يعني. فانا مثلا ممكن اجيب بنيلي طراز المركبه مثلا في ال ام، لا في ال سي، لا في ال ام. لون المركبه انا مثلا عندي ازرق. رقم اللوحه بنكتب له مثلا رقم اللوحه ايا كان ده مش رقم اللوحه، سنه الانتاج مثلا 2022. تمام. وبعد كده انت كده انت بعد الخطوه دي خلاص، انت كده طالما ورقك كله سليم مفيش حاجه فيها غلط، بتعمل التالي. بعد كده بيقول لك قدامنا حوالي 24 ساعه للمراجعه. بعد كده في حاله ان في غلطه مثلا وليكن في رخصه العربيه ما اتصورتش كويس، هيقول لك معلش صورها تاني. فبرضه بتعيد ادخال المستند وبتصوره تاني وبتسجله على طول. تمام. بعد ما سجلنا والبرنامج هيفتح عندنا بالواجهه التاليه. طبعا بعدها البرنامج هيفتح بالواجهه دي ان شاء الله بعد ما يقبل التسجيل. فهيظهر عندك 3 اختيارات. دي طبعا اللي هي اوفلاين او اونلاين، بحيث ان احنا هنسجله على الابلكيشن نشتغل ولا لا. طبعا دي بيجي لك الرحلات مش زي اوبر، الرحله بتجي لك على طول وانت بتستنى. لا هنا انت بتخش على كل ابلكيشن، يعني كل رحله بتفاصيلها. يعني دي 7 كيلو 22 دقيقه بعيد عنك ب 3 كيلو ب 32 جنيه. فانت بتحسب بقى الكيلو معاك بكام. الحوار ده احنا كلنا عارفينه وهبقى اتكلم عليه ان شاء الله الفيديو الجاي واحنا في الشارع واحنا شغالين مع بعضينا، واقول لكم ازاي بتعرف الرحله كويسه. يعني مثلا الفير برايس ده هو واحد حط السعر العادل بتاع الرحله، يعني 10 كيلو مش سعر عادل اللي هو يبقى ب 47 جنيه عامه، بس دي اسعار اسكندريه عشان نبقى فاهمين. فاحنا مثلا نحط له في حاله زي دي 65، فلو قبل يبقى كويس. في برضه توصيل مثلا دور يعني اللي هو من باب لباب 5 كيلو بحوالي 60 جنيه. فهي اسعار التوصيل في اندرايف عاليه جدا، بحيث ان انت بس المشكله ان انت ممكن تاخد معاك وقت طويل في التوصيل. ما علينا يعني. وفي وفي الايقونه اللي تانية دي بتقول لك يعني دامج الخريطه، ان في طلب عالي مثلا في الحتت الزرقاء اللي زي هنا، في ما فيش طلب عالي مثلا هنا. فاهمين قصدي؟ واخر حته ان هي يعني مثلا عندي عليا فلوس في المحفظه حوالي 198 واخرها 200 المفروض اشحن. ما علينا. وفي اللي هو الاربع مستويات هبقى اشرح لكم ان شاء الله الفيديو الجاي. بس فكده يعتبر شرحت لكم اغلب الحاجات على اندرايف. هو برنامج مفيد جدا في لو انت عايز اي حته تريحها مثلا، مفيد في حاجات كتير. بس هو ده الفيديو. ان شاء الله الفيديو الجاي هحاول اشرح لكم من قلب الشارع وانا شغال على اندرايف على الابلكيشن ذات نفسه، وازاي بناخد الرحلات، وازاي الرحله دي بتبقى كسبانه، ازاي الرحله دي بتبقى خسرانه، ازاي الرحله دي مالهاش لازمه، ازاي لا دي ليها لازمه، الرحله دي كويسه الرحله دي مش كويسه، الفيربايس تقدم ازاي عرض، ازاي تحسب الكيلومتر بتاعك. فده اكتر ابلكيشن تعرف تحسب الكيلومتر بتاعك، وممكن تاخد الكيلومتر اعلى من اوبر بكتير. يعني لو انت ركزت في شويه حاجات كده تريكات بسيطه ان شاء الله هشرحها الفيديو الجاي. بس اتمنى ما كنتش طولت عليكم، واتمنى يعني لو انت اتفرجت على الفيديو ده لو استفدت معلومه صغيره تحط شير لايك اي كومنت اي حاجه. انا ممتن جدا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.